يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على الحبيب محمد وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذريته وآل بيته إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيب قلوبنا وعلى طبيب قلوبنا وعلى شفيعنا يوم العرض عليك محمد صلى الله عليه وسلم في الأولين والآخرين وفي كل وقت وحين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم عدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد مكاييل البحار وعدد ما أظلم عليه الليل وأضاء عليه النهار. اللهم صل على الحبيب محمد. اللهم أحينا على ملته. اللهم احشرنا في زمرته. اللهم يا ربنا ارزقنا صحبته في الفردوس الأعلى. اللهم امين. إخواني وأحبابي في الله، ما هو أكبر قاتل على وجه الأرض؟ ايه اكبر سبب لموت الانسان على وجه الارض؟ ممكن يكون الاسلحة الفتاكة والتسليح والقنابل والاسلحة النووية، لا، ممكن يكون الاوبئة والميكروبات والبكتيريا والفيروسات لا، ممكن يكون امراض القلب والتجلطات. ايه اكبر سبب للموت على وجه الارض؟ اكبر سبب للموت على وجه الارض هو الهم، هو الهم والغم والحزن. اكبر سبب للموت على وجه الارض مدى حمل الانسان الهم، القاتل الصامت. اكتر سبب الناس بتموت بسببه هو الهم. مش بتكلم ان بس الناس بتموت بسبب حد ينتحر من الهم ولا حد، لا، الامراض اللي بتيجي بسبب الهم قاتل. قال تعالى، شوف الحزن ممكن يوصل الانسان لايه. وابيضت عيناه من الحزن. ابيضت يعني ايه؟ العينين فيها سواد وفيها بياض. اتطمست معالم العين لعاد باين سواد من بياض. ربنا ما قالش وعميت عيناه، قال وابيضت عيناه. اتطمست معالم العين من الحزن وشدة البكاء فلم يعد يدرى فيها سواد من بياض. هو الحزن ممكن يوصل الانسان للدرجه دي. ربنا ما قالش وابيضت عيناه من البكاء، في بكاء فرح، في بكاء، انما هنا الحزن ممكن يوصل لايه؟ الهم ممكن يوصل لايه؟ قال تعالى ووضعنا عنك وزرك. قال يعني بعض المفسرين اي همك. ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك. الذي انقض ظهرك. انقض، عارفين الانقاض؟ عارفين لما عمارة تنهار وتبقى شوية انقاض وتبقى شوية اطلال؟ الحمل ممكن يبقى تقيل على ظهر الانسان. الهم ممكن يبقى تقيل على ظهر الانسان. الغم ممكن يبقى تقيل على ظهر الانسان لحد ما الانسان ينهار، لحد ما يحول حياته الانقاض، لحد ما الحمل ينوء به ظهر الانسان. هو ممكن الانسان يوصل بسبب الهم والغم للدرجة ديت. ممكن الانسان يوصل بسبب الخوف لدرجة ايه؟ الانسان الخايف من اي حاجة، الخايف من الخوف، اللي عنده مرض خوف، اللي خايف من شيء، اللي خايف من تهديد، بيبقى عامل زي العصفور اللي جوه قفص والباب مفتوح. هو مش قادر يخرج من الخوف اللي جواه. عشان كده الخوف بيمنع الحياة مش بيمنع الموت، بيمنع ان الانسان يقدر يعيش. لدرجة ان الانسان بسبب المخاوف بيوصل لقول الله يحسبون كل صيحة عليهم. فاكر ان كل حتة ورمة طلعت في جسمه هتطلع سرطان. فاكر ان كل دوخة يبقى ورم في المخ. فاكر ان كل مشكلة يبقى بالتأكيد انا عندي مرض خطير، يبقى بالتأكيد هيحصل مصيبة. الانسان الخايف ده اشد انسان متعذب في الدنيا. الانسان اللي حتى لو مش خايف من الخوف، الانسان الخايف اللي عايش في الفوبيا بتاعت الخوف دي اشد انسان متعذب في الدنيا. انسان عايش في المصيبة قبل ما تقع. المصيبة لما بتقع ربنا لا ينزل المصيبة الا وينزل معها اللطف.
فلا تنزل مصيبة على إنسان دون أن ينزل لطف الله مع المصيبة. إن مع العسر يسرا. فربنا بيلطف القلب، وزي ما يقولك ملطف للجلد، الجلد مولع تحط ملطف تلاقيك ما عدتش حاسس بالحرق اللي في الجلد. فلطف ربنا بينزل، يا نار كوني باردة، يبقى نار الابتلاء حواليك وانت قاعد في برد وسلام بلطف الله سبحانه وتعالى اللي لطف لك قلبك ونفسيتك والواقع والظروف. الانسان اللي عايش في خوف دخل نفسه في المصيبة من قبل ما تحصل، فمن قبل ما تحصل ما نزلش لطف الله، فعاش في مصيبة من غير لطف. ولو لم يخف، وحتى لو حصلت المصيبة هتحصل مع اللطف مش هيحس بيها. باتت عيون ونامت عيون في امور تكون او لا تكون. ان ربا كفاك بالامس ما كان، ان ربا كفاك بالامس ما كان. ان ربا كما يقول الامام الشافعي، ان ربا كفاك بالامس ما كان سيكفيك في غد ما يكون. الانسان الخوف ممكن يوصله لفين؟ الهم ممكن يوصله لفين؟ الحزن، رب اني مسني الشيطان بنصب، النصب المعاناه، النصب العناء، النصب الاجهاد وعذاب. الانسان اللي عايش في هم او غم او حزن انسان عايش معذب، وده اكبر سبب للموت على وجه الارض. الثلاث مشاعر دول، الهم، الغم، الحزن. ايه الفرق بين الهم والغم والحزن؟ الهم على حاجة مستقبلية، مهموم بحاجة لسه ما حصلتش تيجي او ما تجيش. الحزن على حاجة ماضية، شيء الذكريات لا تفارقه، بحزين على اللي حصل، حزين على اللي خسره في حياته، حزين على الفرص اللي ضاعت، حزين على الاحباب اللي فقدهم، حزين. الغم على شيء واقع هو موجود فيه فعليا. فالانسان ما بين الحزن على الماضي والغم على الواقع والهم بالمستقبل بيتدمر. الحزن والهم والغم عاملين زي نار هاديه بتسوي البني ادم، بتدمر له جسمه وعقليته ونفسيته بالراحه لحد ما يبقى انقض ظهرك، لحد ما يبقى انقاض انسان، لحد ما ينهار ان استسلم لهذه الامور او ان لم يرفع الله عنه هذه الامور. طب ازاي نواجه الحاجات ديت؟ ازاي نتخلص من الاكتئاب والامراض النفسيه؟ ازاي نتخلص من الهم والحزن والغم؟ ازاي نتخلص من هذه المشاعر النفسيه المدمره اللي مهما الانسان كان في نعمه المشكله مش من براه، المشكله جواه، المشكله جوه البني ادم ما هياش براه. فهو مش حلها فلوس، مش حلها ان في حاجه جوه لازم تحصل. اسباب التخلص من هذه المشاعر النفسيه المدمره، اول حاجه الفزع الى الله واللجوء الى الله سبحانه وتعالى. ربنا، رفعه الايد لله من اعظم اسباب زوال الهم والغم والحزن. ازاي؟ اول حاجه الهم والحزن، النبي عليه الصلاه والسلام بيدينا علاج 2 في 1. دواء عارفين المضاد الحيوي البرود سبيكترم كده واسع المجال اللي بيضرب كل انواع البكتيريا مره واحده. علاج النبي عليه الصلاه والسلام بيعطيه لمن اصابه الهم او الحزن، الهم بحاجه جايه او الحزن على حاجه فاتت. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم فليقل الدعاء ده: اللهم اني عبدك وابن عبدك وابن امتك. خد بالك بقى، طلقات من مدفع اليقين. انسان عنده يقين فحصل له مشكله، حصل له دين مش عارف يسدد الدين ازاي، هيتحبس في شيك، عنده ازمه تجاريه، التجاره بتاعته بتقع، عنده مشكله في بيته، عنده ازمه صحيه، عنده ازمه نفسيه، عنده مشكله ايا ما كانت هي ايه. النبي قال له 5 طلقات من مدفع اليقين من قلبك. الطلقه الاولى من اليقين: اللهم اني عبدك، اني توكيد، انا عبدك يا رب، انا عبدك في السراء وعبدك في الضراء، انا عبدك وانا سليم وعبدك وانا مريض، وهفضل عبدك يا رب. لو اديتني الدنيا باللي فيها انا هفضل عبدك، ولو خدت مني كل حاجة انا هفضل عبدك، لو شافتني عبدك، ولو مرضت عبدك، لو اختنيت عبدك، ولو افتقرت عبدك، لو حصل في الغربة عبدك، في السر عبدك، في العلن عبدك، في السراء عبدك وفي الضراء عبدك، وانا جعان عبدك وانا شبعان عبدك.
انا مهما حصل يا رب، مهما حصل ابتلاءات انا مش هتغير، انا لن اتغير مع الله، قلبي مش هيتغير معاك ابدا يا رب. قلبي جوه القصر زي قلبي جوه الكوخ، قلبي زي سيدنا يوسف جوه السجن. إنا نراك من المحسنين، على عرش وزارة المالية في مصر، إنا نراك من المحسنين. أنا يا رب معاك زي ما أنا. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك. أنا فتحت عيني معرفش سيد ليا غيرك، أنا نسبي عريق في العبودية ليك يا رب. ده أنا عبد ابن عبد، مش عبد بس، ده انا عبد، واهلي واجدادي وكل البشريه عبيد عندك يا رب. دي النقطه الاولانيه، اول طلقه العزم. انا مش هتغير، مفيش ابتلاء هيغيرني يا رب، مفيش ابتلاء هيخرجني من عبوديتي ليك يا رب. اللهم اني عبدك وابن عبدك وابن امتك. 2، ناصيتي بيدك، ناصيتي بيدك. انا واقف تايه يا رب، انا واقف تايه مش عارف اروح فين، انا الدنيا مقفله في وشي وممكن في سكك مفتوحه. ايه الطريق اللي يخرجني من اللي انا فيه؟ قدني للخير يا رب، ناصيتي بيدك. امشي في انهي سكه عشان اخرج من اللي انا فيه؟ اخرجني مخرج صدق. اطلع من اللي انا فيه ده ازاي؟ اطلع من الهم والغم ده ازاي؟ ناصيتي بيدك. الناصيه هي مركز اتخاذ القرار. عشان كده الله سبحانه وتعالى يقول سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، الله سبحانه وتعالى يقول فيؤخذ، يعرف المجرمون بسيماهم، فيؤخذ بالنواصي والأقدام. أول ما يطلع من تحت القبر الملائكة تفضل تضرب ناصيته وقدمه والعياذ بالله. اشمعنى الناصية؟ المكان اللي اتخذ قرار المعصية. واشمعنى قدمه؟ العضو اللي نفذ قرار المعصية. فهنا اتخذ القرار وهنا سعت القدم لتنفيذ القرار. الاتنين دول جزاء من جنس العمل. فالناصية دي مكان اتخاذ القرار. ناصيتي بيدك، خليني اخد القرار الصح، خليني امشي في الطريق الصح. قدني يا رب من ناصيتي للطريق المظبوط. عشان كده فالهمها فجورها وتقواها. قال بعض المفسرين في هذه الآية اي اما ان يلهمك الله الفجور والعياذ بالله تبقى اتخذلت، واما ان يلهمك التقوى تبقى وفقت. الهمني الخير يا رب، الهمني الرشد يا رب، الهمني واقذف جوه قلبي الصح ايه واعمل ايه وارضيك في الازمه ازاي واخرج من الازمه اللي انا فيها ازاي. مش ممكن. كلام جبار يا اخواني، كلام عبوديه، كلام لا يقوله الا نبي مبلغ من الله. ان هذا الافق العظيم يخرج على لسان النبي عليه الصلاه والسلام في ساعه الهم والحزن. اوعى تفقد عقلك ساعه المشكله، انت محتاجه. اوعى تواجه الخوف اللي بيهجم عليك من غير الملكات اللي ربنا اداها لك. هتبقى ناقص، هتبقى عاجز، هتبقى بتواجه الخوف وبتواجه الهم وانت مهلهل زي الحلس البالي. النبي عليه الصلاه والسلام بيخليك عقلك يرجع لك قدام الحزن. 3، ماض في حكمك. الحكم هنا ممكن يبقى الشرعي والقدري، انما الجملة اللي بعدها الرسول اتكلم على الحكم القدري، فممكن دي تبقى الحكم الشرعي. ماض في حكمك. انا يا رب مش هتمرد على طاعتك. انا يا رب لما تبتليني مش هسيب الصلاة. واحدة لما جوازها يتأخر تخلع الحجاب. انا يا رب مش هتمرد على شرعك ساعة الابتلاء، مش هتخنق من الدين ساعة المشاكل، مش هقول هو ربنا عمل لي ايه، ما انا صليت وصمت اهوت وبعد كده في الاخر حصل لي مشكلة. ماض في حكمك. انا تحت حكمك يا رب، انا تحت حكمك وتحت شرعك وتحت امرك وتحت نهيك. انا لن اتغير في الطاعة ابدا، انا لن اسلك سبيل غير سبيل التدين ابدا. ماض في حكمك. 4، عدل في قضاؤك. عدل في قضاؤك، عدم التمرد بقى على قدر الله. عدل في قضاؤه. هو اللي بيحصل لك ده بيحصل لك ليه؟ هو انت عندك مشاكل ليه؟ هو انت والشيطان جاي لك بقى زي سيدنا ايوب لما حرقت ارضه وقتل ومات غنمه ومات اولاده وكان بيصلي فذهب اليه الشيطان فقال يا ايوب انظر الى ربك الذي اخترته ووحدته وعبدته. لقد قتل الله غنمك، لقد احرق الله ارضك، لقد قتل الله ولدك،
فقال ايوب دخلتها عريانا، وانا كان حلت حاجه اما جيت الدنيا، وانا كان معايا غنم، نزلت من بطن امي وانا معايا غنم، ولا معايا صك ملكيه ارض في ايدي، ولا معايا عيلين ولادي، دخلتها عريانا واخرج منها عريانا. لو هم ما سابونيش النهارده انا اللي كنت هسيبهم بكره. هي الدنيا كده، يا تسيبها يا تسيبك. واخرج منها عريانا. سيدنا ايوب صفعه بمدفع اليقين من قلبه. اول ما الشيطان جه يشككه: عدل في قضاؤك. انا صحيح حصل لي مشكله ماديه او مشكله صحيه او ازمه في بيتي او مشكله نفسيه، بس يا رب انت ما بتظلمش حد. بس يا رب يقينا انا عملت ذنب استاهل بيه ده، يقينا في حكمه من وراء الابتلاء ده، يقينا انت تريد بيا خير او تريد بيا اصلاح شيء فابتلتني الابتلاء ده عشان اصلحه. عدل في قضاؤك، عدم سوء الظن بالله. اسالك المدفع الخامس بقى والطلقه الخامسه من مدفع اليقين. اسالك بكل اسم هو لك. اسالك الهم بقى. انسان عايز يخرج من النفق اللي هو فيه، عايز يخرج من الاكتئاب اللي هو فيه، عايز يخرج من الغم اللي هو فيه، عايز يخرج من الحزن والهم اللي عايش فيهم، عايز يخرج من المشاكل اللي هو فيها. فبعد بقى ما اثبت اليقين لله، الطلقه الخامسه: اسالك بكل اسم، بكل اسمائك الحسنى اللي اعرفها واللي ما اعرفهاش، بكل اسم هو لك ليس لغيرك. محدش رحيم غيرك. عشان كده ربنا ما قالش انه رحيم، ربنا قال انه الرحيم. الف ولام دي قصر حصر الله بس. ربنا انت الرحيم بس يا رب، انت الودود بس يا رب، انت القريب بس يا رب، انت اللي عليم بحالي بس يا رب، انت اللي قادر تفرج كربي بس يا رب. اسألك بكل اسم، بكل اسم يعني باسم الله الرحمن طبعا، وباسم الله الجبار ايوه عشان يجبر كسري، باسم الله الودود ايوه، وباسم الله ذي انتقام ايوه عشان ينتقم من اللي دخلني في الهم ده وفي المشاكل دي. كل اسماء ربنا خير ليك لو انت مؤمن، كل اسماء ربنا في مصلحتك وفي عزك وفي رفعتك لو انت مع الله، سواء اسماء الترغيب او اسماء الترهيب، سواء اسماء الجمال او اسماء الجلال. اسألك بكل اسم هو لك. اجمال وبعد كده تفصيل بقى. سميت به نفسك في اي دين، في كل عالم من عوالم السماوات والارض، او انزلته في كتابك القرآن، اسماء الله الحسنى في خواتيم الايات، او علمته احدا من خلقك السنة زي النبي عليه الصلاة والسلام او الملائكة او حملة العرش، او استأثرت به في علم الغيب عندك. يبقى اسماء الله الحسنى 99 اسم. غلط. ليه؟ 99 اسم دي المسابقة اللي النبي عليه الصلاة والسلام تعبد الامة بيها. اللي يقدر يعد 99 اسم ربنا ويعرف معانيهم ان شاء الله يبقى من اهل الجنة. انما اسماء الله لا حدود لها ولا حصر لها، ولكن ربنا اعلمنا منها ما يكفينا لتحقيق العبودية وما يكفينا للدخول على الله في اي نوع من انواع المشاكل وفي اي ظرف من ظروف الحياة. ربنا ادانا اسماء من اسمائي، ولكن او استأثرت به في علم الغيب عندك. عايز ايه بقى بعد كل ده؟ عايز ايه بعد كل ده؟ أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي. أنا يا رب مش بسألك الأول إن الدنيا تتصلح، لا، والدين الأول يا رب. ربيع، خلي قلبي ربيع يا رب. أنا مش عايز يبقى جوايا خريف، مش عايز يبقى جوايا شتاء، مش عايز يبقى جوايا جليد، مش عايز يبقى جوايا هم. أنا عايز يبقى جوايا فرحة، أنا عايز يبقى جوايا جنة، أنا عايز يبقى جوايا زي الدنيا وهي ربيع. أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي، يبقى جوايا جنة مثمرة من جميع أنواع الرياحين والثمار. ونور صدري، نورها لي من عندك يا رب، نور لي قلبي ونفسي يا رب، ما تخليهاش مظلمة من جوه يا رب. الربيع أصلا المطر اللي بينزل يخلي الأرض جنة، المية. ونور صدري، النور، فيش مكان من غير مية ونور ينفع. المسجد ده لو ما فيش فيه لا مية ولا نور مين يقدر يصلي فيه؟ بيتك لو ما فيش فيه مية ونور مين يقدر يسكن فيه؟ القرآن هو المية والنور. وجلاء حزني وذهاب همي. وجلاء حزني، اجعل القرآن العظيم جلاء حزني يا رب. القرآن يعالج
كل الماضي اللي جوايا، يعالج كل بؤر الحزن اللي جوه قلبي على الماضي بتاعي وعلى الحاجات اللي خسرتها وراحت مني، وذهاب همي. خلي القرآن يا رب ينزل على كل بؤرة خوف جوه قلبي، خوف من بكرة، خوف من المستقبل، خوف من عدو بيهددني، خوف من اي حاجة حصلت لحد شفته قدامي وخفت انها تتكرر معايا انا، خوف من عوارض الايام، خوف من ابتلاءات الاقدار، خوف من اي مشكلة يا رب من مشاكل الدنيا الرهيبة، وذهاب همي. خلي القرآن يا رب ينزل بلسم على قلبي كده، البلسم بتاع القرآن ينزل على قلبي بيسيب قلبي ولا في حزن على حاجة فاتت ولا في هم من حاجة جاية، قلب عايش في ربيع، قلب عايش في جنة، قلب فرحان. ما يعملش كده غير القرآن بدعاء الله سبحانه وتعالى. يبقى النبي عليه الصلاة والسلام علمنا، عايز تخلص من الهم والحزن من مشاعرك تجاه الماضي والمستقبل، ايوه ادي الدعاء اهو. طب عايز كمان تأكد بقى، حباية صبح وبالليل، الحباية اللي فاتت دي حباية عند اللزوم، لما تحس انك مهموم ومتضايق تقوم تقول الدعاء اللي فات ده. طيب في حاجة بقى مستمرة مدى الحياة، حباية صباحا ومساء مدى الحياة، ايوه اذكار الصباح والمساء. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم انه علمنا دعاء لذهاب الهم والحزن. قال عليه الصلاة والسلام اللهم اني، ده في اذكار الصباح والمساء بعد الفجر وبعد العصر، اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن، برضه هو هم اللي جاي وحزن على اللي فات، واعوذ بك من العجز والكسل. طب ايه اللي جاب العجز بعد الهم؟ لان الهم بيشل، لان الانسان اللي شايل هم مشلول. انت لو طالب لو شلت هم الامتحان فوق درجة معينة، لان في هم دافع للعمل وهم دافع للشلل. الهم لما بيزيد بيشل البني ادم، بدل ما يفكر يقعد مكانه مبطوط كده لحد ما يموت، بدل ما يقوم يذاكر يقعد محبط ما هي ضاعت خلاص، بدل ما ينزل يشتغل يقعد مكدود كده اهو. فالنبي استعاذ من العجز والكسل بعد الهم، لان الهم بيشل الانسان وبيشل طاقته، مش هيفيدك بحاجة. الهم مش هيفيدك بحاجة، قوم اشتغل، قوم صلح. اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن. يا سلام بقى لما ربنا يستجيب بقى وتلاقي قلبك كده وصدرك ايه راح منه الاحساس الرهيب اللي كان شلك ومقعدك ده. اعوذ بك من الهم. الناس شايله هم كل حاجه الايام دي، شايله هم الرزق وشايله هم الجنيه وشايله هم لقمه العيش. احد السلف يقول لو ان حبه الحنطه، حبايه القمح اللي بيتعمل منها رغيف العيش، لو ان حبه الحنطه صارت بدينار، دينار 4.25 جرام ذهب، يعني الوقت جرام الذهب بكام؟ يعني حوالي 2000-3000 جنيه كده. يعني لو بقت حبايه القمح، شوف بقى احنا عايزين كام 100 حبايه قمح عشان رغيف العيش الواحد، لو الحبايه بقت ب 3000 جنيه، لو ان حبه الحنطه صارت بدينار لما خفت على رزقي. الله اكبر. ليه؟ لان رزقي بيد الله سبحانه وتعالى. مش هخاف لانها بايد ربنا. هو ربنا عنده ال 3000 جنيه غاليين؟ هو اللي بيصرف على لقمة عيش ربنا، اللي بيأكلني ربنا مش فارقة عنده حباية القمح بمليم ولا حباية القمح بمليون جنيه، مش فارقة. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. قدرة ربنا يستوي فيها كل شيء، وغنى الله يستوي بعده كل عطاء، ورحمة الله يستوي معها كل عفو وكل تجاوز عن ذنب. الله صفاته فوق كل مشاكلك، ما تخافش، بس انت ارتكن الى الله، قوي الى الركن الشديد سبحانه وتعالى. عمر بن عبد العزيز وهو بيموت خليفة بقى عنده 12 ولد، فما ساب لهمش حاجة من فلوس الخلافة، ما بينهبش فلوس دولة ولا أي حاجة، فأولاده فقراء، فقالوا له أوصي إلى أولادك قبل ما تموت كده قرار ملكي بس كده من الديوان الملكي لأولادك، أي حاجة بس كده، حاجة بسيطة، كل واحد $1,000,000 ولا حاجة صغيرة كده من الحاجات الصغننة دي. فقال إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، إن كانوا صالحين فسيتولاهم الله. يقول أحد السلف فلقد رأيت أحد أبناء عمر بن عبد العزيز وهو ينفق 80 فرسا
في الجهاد في سبيل الله، بيتبرع ب80 فرس للجهاد في سبيل الله. 80 فرس خيل حرب عسكري مش اي فرس. ولقد رأيت احد ابناء سليمان بن عبد الملك اللي ساب لاولاده بقى مال الدولة، احد ابناء سليمان بن عبد الملك وهو يسأل احد ابناء عمر بن عبد العزيز، هو بيستلف ولا بيطلب فلوس ولا بيطلب عطية من احد ابناء عمر بن عبد العزيز، وهو يتولى الصالحين. هذا حق من الله سبحانه وتعالى. طب الغم بقى، طب انا الهم على اللي جاي والحزن على اللي فات، طب الغم بقى، انا دلوقتي مغموم، انا دلوقتي عندي واقع، انا دلوقتي جوه مشاكل فعليه، انا لا عندي ذكريات أليمة ولا عندي مشاكل خايف احسن تحصل، انا فعلا في مشكلة. قال تعالى: ونجيناه من الغم، نجيناه من الغم. طب حلوة قوي دي، ده في حاجة نجت سيدنا يونس من الغم اللي هي ايه؟ فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. يبقى الدعاء ده ينجي من الغم. يبقى زي ما خدنا دعائين كده للهم والحزن، خدنا دعاء للغم، عشان لما نقول يا رب احنا بنقول يا رب قصاد الثلاث مشاكل اللي فتكت بنفسية الناس ودمرت حياة الناس. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. لا اله الا انت، الاول مفيش غيرك انت بقى. هو سيدنا يونس بيقول الدعاء ده فين؟ هو قام اتوضى وصلى ركعتين على سجاده الصلاه ورفع ايده بقى كده ايه بعد ما اتعشى بقى وفي سجاده الصلاه. سيدنا يونس بيقول الدعاء ده جوه اكبر سجن اتسجنه انسان في تاريخ البشريه، جوه اصعب لحظه غم اتغمها بني ادم في تاريخ البشريه. ده كان في بطن حوت جوه البحر، سواء جوه الخليج العربي، جوه البحر المتوسط، ايا ما كانت بقى القول الحدث. سيدنا يونس الحوت ابتلعه فين؟ تخيل. وجوه المحيط الهادي واحد جوه بطن حوت 3 ايام واقف يصلي ويستغيث بالله بكلمه واحده: لا اله الا انت سبحانك. شوف سبحانك بقى اللي طلع من بطن الحوت دي شكلها ايه؟ لا اله الا انت، مفيش حد يملك حاجه غيرك. انا هنا لو معايا واتس ولا سوشيال ميديا ولا انستجرام، مين اللي هيجيلي اصلا؟ ولا مين اللي هيحس بيا؟ ولا مين اللي هينقذ انسان في ظرف بالمنظر ده؟ لا اله الا انت سبحانك. سبحانك يعني ايه؟ مش انت يا رب اللي انا دلوقتي في مشكله، مش انت يا رب ما ظلمتنيش. سبحانك، سبحانك يا رب انك تكون ظلمتني بالكرب اللي انا فيه ده. امال ايه؟ امال ايه اللي جابك هنا؟ اني كنت من الظالمين، انا اللي استاهل، انا اللي عصيتك، انا اللي خرجت من سبيل الدعوة بدون ما استأذنك يا رب، انا اللي سبت قومي وقررت تركهم لما اعرضوا بدون استئذانك، انا اللي عبقت عن حكمك علي بالدعوة اليك. اني كنت من الظالمين. انا زي الدعاء الاولاني: عدل في قضاؤك، انت ما ظلمتنيش، انا اللي جبته لنفسي بذنوبي او بغفلتي. النبي عليه الصلاة والسلام مر على قوم مبتلين، ناس بقى مثلا كده اما تعدي على بلد مثلا تلاقي كلهم بطنهم منفوخه، ربنا يحفظنا يا جماعه، عندهم استسقاء وعندهم صفرة وكلهم الامراض مسكتهم وكلهم كبدهم وكلتهم فيها مشاكل. فالنبي اصلا مر على مش واحد مبتلى، قوم مبتلين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اما كان هؤلاء يسألون الله العافيه؟ هم دول ما عندهمش حاجة اسمها التحسب الابتلاءات اللي جاية بالدعاء لله. فأول سبب لرفع البلاء، أول سبب الدعاء والتوسل والربانية والوقوف على باب الله والتضرع إلى الله والدخول على الله من باب الأسماء الحسنى. أما كان هؤلاء يسألون الله العافية؟ انت سليم واللي قاعد جنبك مريض، هو انت فكرك ان المرض يعني مش هيجيلك في يوم من الايام؟ طب اعمل ايه؟ ادعو الله في الرخاء يذكرك الله بالغنى والشفاء في البلاء. استدفع الابتلاء من قبل ما انت تستنى ما الابتلاء ينزل وبعد كده تدعي. اعمل بيسموها البروفلاكسس، الوقايه. اوقي نفسك بدري، ابعد الابتلاء عنك من بدري. وقف حراس من بعيد كده واقفين يدفع بهم الابتلاء عنك. ايه الحراس دول؟ اما كان هؤلاء يسألون الله العافية. الدعاء والتوسل وحسن العلاقة بالله سبحانه وتعالى تدفع عنك ما لا تتخيله.
تدفع عنك وقني واصرف عني شر ما قضيت. الدعاء قني واصرف عني شر ما قضيت. يا رب لو كان في مشكله جايه كده، في مرض جاي، في ابتلاء جاي، في ازمه ماديه جايه، في ازمه نفسيه جايه، في ظالم هيتسلط عليا، في حاجه، قني واصرف عني. اتنين، قني واصرف عني شر ما قضيت. يا رب لو في اي حاجه تعمل لي مشكله من بعيد بعيد كده، يا رب قني واصرف عني شر ما قضيت. قصه كبيره جدا ان الانسان يفهم ازاي يتعامل مع الهم والغم والحزن بالربانيه والتوسل الى الله. السبب الثاني من اسباب النجاه من الهم والغم والحزن، السبب الثاني هو الوقايه من اكبر سبب اصلا للهم والغم والحزن. ايه اكبر سبب للهم والغم والحزن؟ حب الدنيا والتعلق بالدنيا. ما هو دايما اقابل واحد انا جالي مرض نفسي، ليه يا ابني؟ انا خطيبتي وتعلقت بيها وبعد كده سابتني فانا دخلت في مرض نفسي. يبقى تعلق بواحده معينه. اي حد بقى يقول لك انا بقى، ما هي الدنيا كده يا اخوانا. ما هو ربنا قال لنا في 6236 ايه ان الدنيا هتسيبك، انت هتسيبها. انت مصدوم ليه؟ لكانك فوجئت بايه؟ ما هي دي حقيقتها. كلنا ما بيفهمش الدنيا غير بعد سن ال40، بعد بقى ما بيلاقي فجأة مثلا والدته ماتت، وما كانش متخيل، هو بيحسب ان الدنيا هتكمل كده، وبعد كده ابوه مات، وبعد كده صاحبه انتيمو مات، وبعد كده هو فجأة مش عارف مرض بايه، في ايه، بيقعد يتجعز لحد ما في الاخر بس فهمتك. يا عم طب ما كنت تفهم من بدري، ده انت فهمت متأخر قوي. انت جيت تعرف حقيقة الدنيا، ما تعرف حقيقة الدنيا من القرآن، ما كنت تصدق ربنا من الاول بدل ما تكتشفها بالصدمات والخبطات اللي سابت ندب وشروخ عميقة جوه نفسيتك. ما تعرف حقيقة الدنيا. التعلق بالدنيا من اكبر اسباب الهم والغم والحزن. التعلق بالدنيا، الدنيا، حب الدنيا طريق ضلمه. اوله كده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اصبح، ده احنا لسه على صباحيه ربنا اهو، لسه على الصبح اهو، لسه بنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اصبح بيفتح عينه كده والدنيا